عطينا صورة لامين يامال. هذا اللاعب هذا الموسم ايضا ربما رغم انه صغير في السن كان ربما لو سان سوفور تاع برشلونه في العديد من المباريات، رغم انه في عمره 16 سنه فقط وممكن حمل ثقيل عليه. الضغط الجماهيري، نعم، هذه حاجه الاولى. الحاجه الثانيه، المدربين والرؤساء ما عندهمش شجاعه، بس لازم تكون شجاع. هذه حاجه عاديه، انا ما نشوفهاش حاجه جراف. بس انت بالك يا امين، انت جورناليست وانا شغل لعبت، انا لاعب، فهمت؟ ماشي كيف انا هذه الامور نشوفهم نورمال. اليوم يلعب في الاورو عادي، القوانين 16 سنه يا ميدو، لاعب في برشلونه، لاعب في الدوري الاسباني الدرجه الاولى، لاعب دوري ابطال اوروبا، لاعب كاس ملك اسبانيا، لاعب سوبر كوب الاسباني، عنده لقب الدوري الموسم الماضي، شارك في مباريات اخيره 15 سنه اول مشاركه، لقب الدوري الاسباني، عنده سوبر الاسباني. اليوم يلعب كاس اوروبا، قدم اول تمريره حاسمه. بعد عامين سيكون في عمره 18 سنه فقط سيشارك في المونديال. ما قاله الإعلام الجزائري على لقطة لامين يامال برفعه للعلم المغربي عقب تأهل المنتخب الإسباني إلى نصف نهائي اليورو ضد المنتخب الألماني. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. إليكم التفاصيل. لامين يامال الذي أصبح يميد أصغر لاعب يشارك في اليورو، وبعدها بدقائق قليلة أصبح أصغر لاعب يقدم تمريرة حاسمة في تاريخ اليورو. 16 سنة و338 يوم، يعني تقريبا 17 سنة. هذا باش دير له شامبيون تاع سير كلاسمون، يلعب هذا واش راهو كادي اديسات. هذا باش دير له سير كلاسمون، باش تطلعوا يلعب اسبوار لازم لك دوسي كبير على تالاضيا. الشامبيونات تاع الجزائر هذا الناس المستوى اللي هذا 16 سنه تحدث قبل يومين، قال جبت الواجبات الدراسيه معايا باش نقرا، لانه يقرا اونلاين، مازال يلعب كاساسي في منتخب اسبانيا. كان واحد من احسن اللاعبين. في لقطة أحدثت ضجة كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي عقب تأهل المنتخب الإسباني إلى نصف نهائي اليورو ضد المنتخب الألماني، حيث قام اللاعب الشاب لامين يامال برفعه للعلم المغربي رغم أنه يلعب للمنتخب الإسباني. هذه الصورة للاعب لامين يامال تم تداولها على نطاق واسع في مواقع التواصل الاجتماعي رغم أنها ليست حقيقية. ويذكر أن لامين يامال بات الحدث الأبرز في اليورو الحالي على اعتبار أنه أصغر لاعب يشارك في البطولة.